مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض وصفة كتير طيبة ولذيذة واللي هي السينامون رول أو لفائف القرفة، وكمان بسموها بالسينامون بان، وهي من الحلويات الغربية والمشهورة عالميا واللي بترجع أصولها لسويسرا. ولكن بوجود سلسلة مخابز أمريكية حملت اسم السينابون وتخصصت بإنتاج وصناعة هالنوع من الحلوى، انتشرت بجميع أنحاء العالم وصارت تتقدم أكتر شي على الفطور، وخصوصا بشمال أوروبا وأمريكا الشمالية. ولهيك خلونا نروح مع بعض ونشوف شو محتاج هالطبق الطيب من مكونات ومقادير. محتاجين طحين، حليب، سكر، زبدة، بيضة، خميرة فورية، وأكيد القرفة، وآخر شي الحليب المحلى. في البداية محتاجين 200 جرام من الزبدة مقطعينها مربعات، ومنضيف عليها نص كوب من السكر وكوب ونص من الحليب الدافي. باستخدام هالمضرب منباشر بالخفق لحتى تذوب معنا الزبدة والسكر بفعل الحليب، وبعدين منضيف بيضة، بنرجع منخفق. بمجرد اختفائها منضيف معلقة كبيرة من الخميرة الفورية مثل ما شايفين، وآخر شي منضيف كوب من الطحين بهالشكل. بمجرد اختفاء حبات الطحين منوقف خفق بهالشكل، ومنضيف بقية عيار الطحين اللي هن 4 كاسات. هلأ منباشر العجن بسرعة خفيفة، وبعدين منزيد السرعة لتتكون معنا عجينة طرية ومتماسكة. وبمجرد ما تشكلت العجينة بنبقى نعجن فيها من 5 ل 8 دقايق لنحصل على القوام الطري. بنغطيها وبنتركها لترتاح ويتضاعف حجمها، وبمجرد مرور الوقت بنشيك عليها ومنلاحظ كيف عجينتنا ارتاحت مثل ما شايفين، واختمرت معنا وصارت حاضرة معنا للتشكيل. طبعا نقسم العجينة نصين، القسم الأول عملت فيه خبز البابكا، واللي ما حضر الحلقة رح حط الرابط إن شاء الله بأسفل الفيديو. وهي القطعة بنفردها على شكل مستطيل، وبنوزع عليها قطع من الزبدة الطرية بحرارة الغرفة، ندهنها بهالشكل، وبعدين بنرشها بطبقة من القرفة الناعمة. طبعا الكمية تقديرية حسب ما بتحبوا نكهة القرفة تكون ظاهرة. بعدين بحدود ربع كوب من السكر البني بنرشه فوق طبقة القرفة، أو فيكن تزيدوا إذا بتحبوا الحلاوة تكون أكتر. وآخر شي بحدود الربع كوب من الجوز المفروم خشن، وهذا اختياري. وبعدين باستخدام الشوبك بنضغط على الجوز والسكر ليلزقوا بالعجينة بهالشكل، وبعدين منبلش نلف العجينة من تحت على شكل رول بهالطريقة. وطبعا منلف بطريقة انه ما نشد كتير حتى ما تبقى معجنة من جوا عند الخبيز، وبنفس الوقت ما نتركها مرخية، يعني بشكل معتدل. منسكر الأطراف بهالشكل، وبعدين بنحاول نمسد العجينة بهالطريقة لحتى تكون كلها يعني بعرض واحد مثل ما شايفين. وهلأ صار وقت نقطعها. طبعا باستخدام الخيط بيكون التقطيع كتير أرتب وأسهل، بتكون على القطع كتير مرتبة بهالشكل. بنخلص كل الكمية، طبعا مقاسها هيك بحدود 4 سنتي كتير مناسب. هلأ باستخدام صينية المفن منحط ورق زبدة، ومنضيف عليهن معلقة صغيرة من الزبدة أو أقل، وجوزة أو جوزتين بكل وحدة، وبحدود المعلقة الصغيرة من السكر البني مثل ما شايفين. هذا بيساعد الجوز يتكرمل بمجرد ذوبان الزبدة بفعل الحرارة. وبعدين بنحط رولات السينامون بهالشكل وبنحطهم بالفرن. طبعا الفرن بيكون محمى مسبقا، بنشعله من تحت على أعلى درجة حرارة،
وبنحاول نفتحهم بهالشكل لنساعدهم يخمروا. طبعا بنتركهم يخمروا بحدود النص ساعة قبل ما نحطهم بالفرن، وبمجرد ما يتحمروا بيطلعوا معنا بهالشكل. شوفوا شايفين شكلها، هي لسه هلا طالعة من الفرن، لسه السكر عم ببقبش. بنحطها بصحن التقديم بهالشكل، بنقلبها وبنقيم ورقة الزبدة وبنلاحظ كيف الجوز مكرمل، ومنزينها بالحليب النسلة أو حليب المحلى بهالشكل، وممكن كمان نحط لها كراميل، وهيك بتكون حاضرة معنا وجاهزة بصحن التقديم، مزينة حالة بحالة، مو محتاجة لأي صوص إضافي. ومثل ما شايفين كتير شكلها حلو ومرتب وبتشهي. وهلأ بدي فرجيكم قلبها من جوا. نحاول نقصها بسكين منشار. هي لسه سخنة هون وطرية، بس حبيت فرجيكم قلبها من جوا. العجينة كتير طرية بتدوب بالتم، ومثل ما شايفين الطبقات، الجوز ظاهر والقرفة، شايفين أبدا مو معجنة، مستوية وأخذت راحتها بالتخمير وبالخبز. شايفين منظرها مرتب شهي، وطعمتها ما بوصف لكم، يعني أطيب من الجاهز بألف مرة. وهالطبق الطيب بيصلح لكل المناسبات الحلوة، الله يديمها علينا وعليكم، ويصلح بكل الأوقات مع أحلى كاسة شاي. وهيك وصفتنا لليوم بتكون خلصت، بتمنى تكون عجبتكم وما تترددوا بتطبيقها أبدا، وأكيد رح تنجح معكم من أول مرة. وما تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.